السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم وفاء خميس. النهاردة هنعمل مع بعض حاجة حلوة قوي، سريعة كده وسهلة. هنعمل مع بعض ايه؟ هنعمل مع بعض البطاطا بالبشاميل. أكلة كده نحطها في التلاجة بقت صيفي، ناكلها دافية بقت شتوي. حاجة سريعة ما بتاخدش وقت نهائي وزي ما انتوا شايفين كده حاجة بتدوب في البق وتحفة تحفة تحفة يعني. نفسي كلكم تجربوها، وما بتاخدش حاجة خالص، وكله حاجة من الموجودة في البيت. والبطاطا موجودة دلوقتي اهي في السوق، فحاجة جميلة جدا جدا جدا. هنبتدي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي بإيه؟ هنبتدي الأول بالبشاميل عشان نعمله، وبعدين نشوف باقي المقادير بتاعتنا ايه. يلا بينا. معانا هنا حلة سخنة، هنحط فيها 3 معالق زبدة، او 3 معالق الا. انا بقلل بس السمنة فيها. ومعانا هنا معلقتين ونص دقيق، هنحطهم مع بعض. هنا متهيالي محتاجة سمنة كمان، حط لها حتة صغيرة. البشاميل سهل جدا الحلو. هو مجرد بس يختلط الزبدة بالدقيق على النار. تمام. وهنجيب نص لتر لبن، وانا حاطه فيه قشطه، لان بصراحه هي لما بيكون القشطه بتاعته كتير بتبقى حلوه قوي. ومعانا السكر هنا. هي اخدت بالظبط 4 معالق سكر. انا بقلل السكر علشان البطاطا بتبقى حلوه، علشان تبقى السكر بتاعها متعادل. هي كده يعتبر كده خلاص خلصت. هنفضل نقلب فيها على النار لحد ما تتقل. هي اتقلت وبقت تمام. هنحط دلوقتي ايه؟ هنحط الفانيليا. طبعا الفانيليا علشان روايح طيارة، فاحنا بنحطها اخر حاجة عشان تفضل ريحتها موجودة. فحطينا الفانيليا في الاخر، وهي كده خلاص خلصت. شايفين عاملة ازاي؟ البشاميل بالذات هو كل ما بيتساب على النار بيتقل، فاحنا بنطلعه في المرحلة دي عشان لسه هيخش الفرن تاني. تمام. معانا بقى ايه؟ معانا 3 بطاطا كبيرة كده مشوية في الفرن وتحفة ومهروسة زي ما انت شايفة كده. شويتها وهي سخنة كمان. ومعانا ادي البشاميل اللي عملناه، ومعانا اختياري جوز هند وزبيب. ولو عايزة مكسرات حطي، بس انا ما افضلش بصراحة المكسرات، بتضيع الطعم اللي هو بيدوب في البق ده. هنبتدي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. ده بايركس، ده اصغر حجم في البايركس اللي هم بيبقوا 3 مع بعض. هناخد هنا كبشة كده نحطها في قعر البايركس، وهناخد كمان على البطاطا ونقلب عليها كده. حاجة كده بتدوب في البق يا جماعة. والبطاطا كانت سخنة، وهنبتدي نفرد نصها اهي زي ما انتوا شايفين كده. بتتفرد بسهولة جدا لان هي مشوية كويس قوي وهرسها كويس قوي، فما فيهاش كلها كده عاملة زي الكريمة. نفردها كده، وهنبتدي نحط بقى الجوز الهند والزبيب. ولو حابة تحطي مكسرات، ونصيحة مني بلاش المكسرات، لان انا جربتها بالمكسرات بصراحة ضيعت طعم اللي هي بتدوب كده في البق بان هي جرشة المكسرات. هنا هنبتدي نحط ايه؟ نحط النص التاني من البطاطا ونفردها فوقيها. شايفة بتتفرد بسهولة ازاي؟ حاجة كده سريعة جدا. وبعد كده احنا كده سويناها خالص، وهنحط باقي البشاميل فوقيها بالطريقة دهيت. ايوه، ده نص لتر لبن يا جماعة. يعني حاجة سريعة وبسيطة، مش بتتكلف خالص وتحفة بصراحة، تحفة. بتدوب كده في البق، وطعم جديد لولادنا لل... للبطاطا. هي كده جاهزة. هنحطها تحت الشواية، بس يعني ان هي كانت سخنة والبشاميل سخن، كل حاجة مستوية جاهزة. فانا حطيتها تاخد لون بس تحت الشواية، ما حطيتهاش في الفرن يعني. وبعد كده طلعتها وحطيتها في التلاجة ساعة كده بعد ما بردت. وادي دلوقتي اهوت هنبتدي نقطعها زي ما انتوا شايفين اهيت.
بصوا عاملين ازاي، بصوا عامله ازاي يا جماعه، حاجه كده بتدوب في البق، يعني نفسي تجربوها، وحاجه جديده، وبطاطا بناكلها بطريقه جديده ومغذيه لولادنا. والف هنا على اللي هياكل. حبايبي اذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير، وفعلوا الجرس واشتركوا في القناه عشان يجيلكم كل جديد. وعايزه تعليقاتكم بعد ما تعملوها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.